الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، لقد أطل علينا شهر ربيع الأول. هذا هو الشهر الذي ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم فيه وقبض فيه. حري بنا أن نعلم ما متطلبات هذا الشهر الذي نعمل فيه. من أهم متطلبات هذا الشهر هي محبة النبي صلى الله عليه وسلم، لأن محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم أصل عظيم من أصول الدين، فلا إيمان لمن لم يكن الرسول أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. وقال الله تبارك وتعالى: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. فثبت أن محبة النبي صلى الله عليه وسلم من محبة الله، وطاعته من طاعة الله، ورضاه من رضا الله. فلا بد لنا أن نحب النبي صلى الله عليه وسلم أكثر حبا من أولادنا وأهلنا وأزواجنا وأموالنا وجميع الناس. روى الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم: متى الساعة يا رسول الله؟ قال: ما أعددت لها؟ قال: ما أعددت لها من كثير صلاة ولا صوم ولا صدقة، ولكني أحب الله ورسوله. قال: أنت مع من أحببت. فثبت أن المبنى والأصول والأساس من الدين هي محبة النبي صلى الله عليه وسلم. الأمر الثاني: ما معنى الحب؟ كيف نحب رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ هل معنى الحب أننا نحتفل بمولد النبي صلى الله عليه وسلم كما يحتفل بعض الناس بمناسبة ربيع الأول، أي 12 من ربيع الأول، يحتفلون ويخرجون مواكب الفرح ويزينون المساجد، وأعاذنا الله يقيمون الأغاني والمعازف والمزامير. هل معنى حب النبي صلى الله عليه وسلم هذا؟ لا، بل حب النبي صلى الله عليه وسلم بالطاعة والاتباع، لا الاحتفال والابتداع. لو كان الاحتفال سببا لحب النبي صلى الله عليه وسلم فاحتفل أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا سيما الخلفاء الراشدون مثل أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. نرى في التاريخ وفي كتب السيرة والأحاديث أن أبا بكر الصديق رضي الله تعالى عنه حكم 2 ولم يحتفل بمولده صلى الله عليه وسلم. حكم عمر رضي الله تعالى عنه 10 سنوات
ولم يحتفل بمولده صلى الله عليه وسلم. حكم عثمان رضي الله تعالى عنه 12 سنة ولم يحتفل بمولده صلى الله عليه وسلم. حكم علي رضي الله تعالى عنه 4 سنوات ولم يحتفل بمولده صلى الله عليه وسلم. لو كان الاحتفال خيرا لسبقونا إليه. هل الناس الذين يحتفلون هم أكثر حبا من حب أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه لرسول الله صلى الله عليه وسلم؟ هل هم أكثر حبا لحب عمر رضي الله تعالى عنه برسول الله صلى الله عليه وسلم من حب عثمان لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وكذلك من حب جميع أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم؟ لا، كلا لا. فيا أحبائي في الله، لا بد لنا أن نعلم ما متطلبات شهر ربيع الأول، وكذلك ما متطلبات حب النبي صلى الله عليه وسلم. لو كان الاحتفال سبب لحب النبي صلى الله عليه وسلم فهؤلاء الأفاضل والأجيال والأصحاب هم يحتفلون أكثر منا، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول بنسبتهم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. فيا أحبائي في الله، أننا نقتدي بسنة النبي صلى الله عليه وسلم، وأن نفعل وأن نعمل كل ما أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن نجتنب كل ما نهى النبي صلى الله عليه وسلم. هذا هو حب الرسول صلى الله عليه وسلم. نسأل الله تعالى أن يملأ قلوبنا بحب النبي صلى الله عليه وسلم، وأن يرزقنا اتباعه. الصلاة والسلام على رسول النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم باعد بيننا وبين الخطايا كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، ولا تنزع منا صالح ما أعطيتنا.